ما تطلع فيي هيك، عيونك حلوين اسم الله. بدنا نفوت لجوا، حضلكم ساكتين هيك؟ لجوعوكم؟ مين ما عم يعطوكم؟ شو عشو ساكتين؟ ما عم بفهم انا. رواتب التقاعد، رواتب التقاعد شحلوا لهم اياها. انتم حتصيروا تقاعد. ان شاء الله فريق بهبل رح يعطيك مصاري، ولا سعد الحريري، ولا نصر الله، ولا باسيل الحرامي. ما في، عم ينهبوكم، عم ينهبوكم. اسرائيل ما فيكم تطرقوها رصاصه، بس بتطرقوا الشعب اوقات. ممنوع تطرقوا طلقه على اسرائيل. ليه؟ هيدي عدوتنا، نحن ما اعدائكم. كبيرة يا حجي. شو هيدا؟ الحجة عم تحكيك مثل والدتك، بتحبك الحجة يا وطن. لك ستك وست ستك كمان. اوعوا بقى، والله اوعوا بقى، خلاص. إيه؟ كل اولادنا برا صاروا مشان مين؟ لينهبونا رندا بري.